أهلا جايز، صباح الخير. أمس سويت معكم ميك اب، اليوم بسوي معاكم شعري. اوكي كنت أفكر أسوي بس جدولة ورا، لأنه هذا الأوتفيت كذا سوبر كاجوال مع بينك باج مع بينك شوز، بس ما أبغى أربط شعري، فأي ثينك راح أسوي شيء كذا ويفي كيرلي زي اللوك اليومي. فقلت أوكي دامني بسوي الشعر اليومي بوريكم كيف أسويه. already حطيت هذا، بس كمان برجع أعيد كيف سويته، بس خلينا ننقل على إضاءة أحلى. حق الشعر راح نستخدم هذول الجهازين. أول شيء عشان نشف الشعر هذا، أو أي بلو دراير بالحياة، بس أنا أستخدم الدايسون لأنه مرة كذا قوي وسريع جدا جدا جدا. وبعدين كمان من دايسون الاير راب. اول شيء حق الغرة استخدم هذا الضعيف، وبعدين لباقي شعري استخدم اللي اكبر. فلتس جو. مرة كثير لانه احس يشيل ايش اسمه هذا لما الشعر يكون كذا مرة يشيله كذا، يخلي الشعر كله متماسك ببعض وشكله حلو. خصوصا هذول المشطات لما تسووا شيء سليك باك، لما ترفعوا الشعر شوفوا كيف يطلع كل الشعر متوازن بدون كذا فراغات واشياء. هذا وأوبيسلي لفة. اوكي اول شيء انشف شعري. already نشفت شعري بهذا وخلصت. بعد ما انشف شعري اسوي هذه الحركة عشان افرغ او افرغ بين الغرة وبين باقي الشعر. ايش اسوي؟ اوكي بنرجع نحط اللفة، ما عليكم من هذا الشكل، ما راح اكون كذا، بس بعد ما انشف كل شعري انشفه من فوق لتحت عشان الغرة تبين معاي لحالها. زي كذا، بدل ما الشعر يكون كذا مرفوع على فوق وانشفه على فوق، انشفه على تحت عشان الغرة اوريدي تنزل تحت معاي. فهمتوا؟ I hope انكم فهمتوا. بعدين اخذ الاير اب حق الغرة. obviously قلت لكم قبل شوي استخدم اللي اضعف. لما تستخدموا اللي اكبر يعطيكم كذا بومب مرة كبير، احنا ما نبغاه. انا ابغى غرتي تكون كذا وبعدين بطريقة حلوة بحطها على الجوانب. استخدم هذا واخذ حتى الجوانب، مو بس الغرة هذه اللي حطيتها باللفة، لا حتى هذول اللي طوال على الجوانب اخذهم وكلهم مع بعض الفهم زي كذا. اوكي الحين اخذنا كل الغرة مع بعض، شكلي صار زي كذا. ما عليكم من هذا الشكل كمان. الحين راح افرغ بين الغرة القصيرة اللي عندي، هذا حق الناس اللي عندهم غرة. اوكي اذا ما عندكم غرة سووا كل شيء مع بعض وبعدين بيطلع كذا حلو، بس هذا للناس اللي قصوا معاي وما يعرفوا ايش يسووا. طيب اخذ الطوال هذول واحطهم على الجوانب عشان باللفة، بس ابغى احط القصير عشان يثبت معاي. اوكي هذا الطويل خلص خلصنا منه، راح يكون كذا على الجوانب وشكله حلو. ناخذ لفة هالكبر، مش الكبار لا، يعني كل ما كانت اصغر بس مو مرة صغيرة، بس زي كذا، يعني بالضبط تقريبا نفس اللي استخدمته حق الدايسون، بالضبط حتى ما يدخل عليه لانه نفس الحجم. اوكي بيرفكت. ناخذه، ما ناخذ اللي على الجوانب، وهذا بس احطه تحت. احطه تحت والف الشعر عليه واسوي كذا عشان بس يتماسك مع بعض ويكون بيرفكت سيركل. وكذا احنا خلصنا من الغرة وحتى هذول اللي على الجوانب. الحين نروح لباقي الشعر، بس اول شيء راح نغير هذه اللفة الضعيفة لللفة اللي اكبر. اوكي انتوا سامعين الاصوات برا قاعدين يبنوا اشياء، ما عليكم نكمل مع الشعر. اوكي مو لازم تستخدموا نفس الجهاز اذا ما عندكم، بس قاعدة اوريكم الاحجام. اوكي حق الغرة شيء اضعف، ما نبغى شعرنا يكون زي كذا نو. اما اللي باقي الشعر ما ابغى اسويه مرة كيرلي، ابغى كذا ويفي حلو، فاستخدم شيء اكبر. اوكي حق شعري وهو اوريدي صار مرة ناشف لاني سويت ميك اب وقاعدة اصور، شوي بحط موية على ايدي وبس كذا بمشي عليه شوي عشان
ما ابغى يكون سوبر دراي، عشان الستايل اللي اسويه شوي يمسك اكثر. اوكي، ما احط مويه على الغره، احنا خلصنا مع الغره، خلصنا البارت اللي اون توب. اوكي، خصوصا تحت شوي راح بلله اكثر زي كذا. اوكي، اول شيء احب اسويه ابدا من بدايه الوجه واروح على ورا. في ناس ياخذوا كليبس وكذا يفرغوا بين الشعر اللي فوق واللي تحت، يسوي اللي تحت اولا بعد. احس مره فلسفه. اسويه اذا عندي مناسبه وابغى كل شعر اشعره تكون بيرفكت، otherwise اذا شيء يومي اسويه على طول. اوكي، اول شيء لما ابدا بشعري الف كل شيء على وجهي باتجاه الوجه، وبعدين اختار كم من قطعه من فوق والفهم على برا عشان يعطيني فوليوم اكثر. بوريكم. اوكي، خلينا نبدا بهذه الجهه. اول شيء الفها كذا باتجاه الوجه، لازم نسوي كذا عشان يمسك معنا. بعدين اذا عندكم جهاز الدايسن بعد ما تسووه بالحراره بالحار، في هنا تقدروا تضغطوا كذا فوق عشان يعطيكم كولد شوت او شيء بارد عشان الشعر يمسك. اول شيء بالحار زي كذا امشي عليه، وبعدين بالبارد كذا 7 ثواني او شيء 10 ثواني ويو ليت جو، وكذا صار شكله. اول شيء كل الشعر الف باتجاه الوجه، وبعدين اختار قطع من فوق الفهم باتجاه عكسي. بوريكم بس بخلص باقي شعري. خلصت من هذه الجهة، راح اخليه، ما راح اسوي اللي بالاتجاه العكس الحين، شوي بخليه يقعد لانه لسه حار، فبخليه ما راح امشطه ما راح امسكه، خلوه لين ما ياخذ الشيب. اول شيء بسوي الجهة الثانية باتجاه الوجه، بخليهم شوي يتهووا، وبعدين باخذ كم من قطع بوريكم وبسويهم. الحين اخر خطوة. اوكي، ناخذ الشعر اللي لفيناه كله باتجاه الوجه، ناخذ خصل ونلفهم بالاتجاه العكسي عشان يعطينا فوليوم. كذا خلصت. نشيل اللفة، نسوي الغرة بالطريقة اللي نبغاها زي كذا، مثلا like this أو كذا. يبيله شوي تمشيط. نرفع الشعر من هنا عشان يعطينا فوليوم، وبعدين نخلي الشعر obviously it sets، وبعدين تقدروا تمشطوا في الشعر مش بالمشط، خصوصا اللي كذا الصغيرة، بايديكم باصابعكم اقصد، او بفرشه كبيره يعني كذا تشك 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 تشك، فهمتوا؟ ذاتس ات كذا الشعر. اليوم راح نسوي مفاجأة لشخص عزيز على قلبي. سوبر متحمسة من امس. انا بالليل ما صورت لانه رحنا على المكان السري واخذنا شيء سري عشان اليوم نفاجئ احد بهذا الشيء. سوبر متحمسة. I think راح يصير بعد 5 ساعات. I think سوبر متحمسة. ما أعرف إذا أنتوا زيي، بس أنا سوبر متحمسة لنزول السيرم بالسوق. راح ينزل 1/8، يعني ما بقى ولا شيء. أنا سوبر متحمسة عشانكم، لأنكم راح تجربوه والتجربة خيالية، راح تشوفوا فرق زي كذا. بس أبغى منكم شيء لما تطلبوا، لما يوصلكم قبل ما تفتحوا العلبة، خذوا صورة، مو للمنتج،
خذوا صورة لعينكم، خذوا صورة لرموشكم بمسكارا وبدون مسكارا قبل ما تستخدموه. خذوا صورة لحواجبكم، خذوا فيديو، أي شيء تحتاجوه عشان بعدين لما تستخدموه استخدموا شهر، استخدموا علبتين لشهرين، وبعدين خذوا صورة ثانية وقارنوا وشوفوا الفرق ووروني الفرق. أنا أبغى هذا الشيء منكم. ما تبون تطلعوا، ما تبون إني أنزل صورتكم أنتوا، لا تصوروا لي نفسكم، صوروا لي العين، صوروا لي رموشكم، صوروا لي حواجبكم قبل وبعد. هذا اللي أنا أبغى منكم، لأنه راح نسوي مسابقات حق الناس اللي يصوروا ويوروني النتائج اللي عندهم. راح أرسل لهم like this، بقول خذوا أنتوا تفيدوني، أنا أفيدكم. سوبر متحمسة. راح ينزل 1/8، يعني بعد كم من يوم، literally ما بقى شيء. هذا السيرم حقي اللي قاعدة استخدمه، هذول الاكسترا اللي جبتهم معاي للسفر for me. شوفوا قد ايش العلبة حلوة. كتبت لكم كل المكونات، وريتكم كيف انا كنت قبل وكيف صرت بعدين، وعلى الموقع كل المكونات كتبت لكم، او المكونات الاكتف الرئيسية كتبت كل مكون ايش على الموقع. لما تجوا تطلبوه حطيت لكم المكونات obviously، لاني ابغى اكون مرة صادقة وشفافية معاكم، وانتم لازم تفهموا المكونات. واكثر من كذا المكونات الاكتف او المكونات الرئيسية اللي حطيناهم بالسيرم، كتبت لكم كل مكون ايش يسوي. السيرم بدون ولا نقطة هرمونات، كله بيبتايدز. عندنا 3 بيبتايدز مرة قوية، مرة جودتها عالية. عندنا بايوتين، عندنا روزماري اكستراكت، عندنا فيتامينات، وعندنا اشياء اضافية as a boost. وكتبت لكم كل شيء وايش يسوي، لايش يستخدم. ما في اعراض جانبية من السيرم، الكل يقدر يستخدمه. هذا الشيء الحلو، ما يسبب اكياس دهنية زي باقي السيرمات اللي موجودة، اللي يستخدموا بماتابروست اللي هو نوع بروستاغلاندين او نوع هرمون معين. ما يسبب حساسية في العين. الفرشة خليني اوريكم. الفرشة مرة سهلة انها تستخدم. استخدمت شيء زي كذا بدل الايلاينر تيب، لانه الايلاينر تيب لما انا استخدمته كان عندي سامبلز منه، كان دائما يدخل عيني ويعورني، و ما حبيت التجربة. وكمان السيرم مو بس للرموش، كمان للحواجب، فهذا التب حسيته مرة مناسب للاثنين. كمان أكثر من كذا العلبة نفسها شفافة، فأنتوا تقدروا تشوفوا السيرم لما تستخدموه. أنا ما أبغى أبيعكم علبة هالقد وداخلة سيرم هالقد، لا، شوفوا اللي قاعدين تستخدموه، اعرفوا المكونات بالضبط، اعرفوا السيرم ايش لونه، كيف شكله، كم باقي. أبغاكم تكونوا مرة ديب بالتجربة وتعرفوا كل شيء معي. ولما ينزل أبغى أسمع منكم فيدباك، رأيكم، كل شيء، لأنه إحنا الحين صباح الخير، كيف حالكم؟ لازم تشموا معي نسمة هواء عمان الصباحية. يا سلام، واو والله ما عم ببهر. هذا أكثر صوت مهندس المدني بيستمتع فيه ترى، اللي هو صوت العمار أو صوت البناء. صوت جدا ممتع بالنسبة لي. كيف عمان أو كيف عمان زي ما بدكم يا جماعة. عمان ما في زيها يا جماعة. بالنسبة لي عمان أنا أكثر مدينة بحبها، وأكثر مدينة بفكر بالمستقبل إني أستقر فيها أنا ومرتي وأولادي. احكي لي يعني أنا مثلا لما الحمد لله الله رزقني وبارك لي وفتحها بوجهي، أول إشي عملته مباشرة اجيت جمدت فلوس بالعقار هون بالأردن، اشتريت أراضي. وكثير ناس بيقولوا لي أنت مجنون، في حدا بيشتري، هسه الوضع بالأردن الاقتصاد تعبان. لا، أنا مش مجنون، هاي بلدي. إذا إحنا اقتربنا وما إجينا حطينا حلالنا فيها وحاولنا إنه يعني نحرك العجلة الاقتصادية فيها حتى لو بقليل جدا، يعني وين نحط؟ ما هي بلدنا يا جماعة. عرفتوا كيف؟ الأردن بصفة عامة يا جماعة الخير، أنا اللي بتذكره إنه أصحابي كانوا يجوني أيام الجامعة على الأردن،
وكانوا يجوها لأول مرة، وكانوا جدا محظوظين إنه أنا مسكتهم لما يجوا على الأردن. طبعت في راسهم الأردن، شافوا أماكن الأردن، فيها أماكن سياحية يا جماعة الخير والله العظيم ما بتلاقيها بولا مكان بالعالم بدون مبالغة. يعني لا تقتصر فقط على البتراء والبحر الميت ووادي رم. الأردن فيها أماكن وجداول لا تنتهي وكثير حلوة وبتنطبع براسك، جدا جدا جميلة وحلوة. الجو لحاله قصة، الشعب بجنن، الشعب جدا رائع ما بتلاقي زيه. أي مكان، يعني أي مكان تدخله بتلاقي هيك التضاريس يا أخي جميلة. حتى بالصيف لما يروح الخضار جميل البلد، بحبها أنا صراحة، عشقها. هو أكيد ما حرد، يعني أنا كم ولد أجيب لكم عشان أثبت لكم إنه أنا رجال وإنه أنا ستريت؟ يعني ما بصيرش تقولي لي تردي، بس برد أبشري. أقول لك أبو زيانة بده يردي عليكي ولا يهمك إيش بتحكي، لا بيقلق اسم. إيش الاسم؟ بيرفكت. وأنا اسمي لور. لور والله نايس الاسم ما شاء الله. إيش لور من الدقيقة شوي من العلم اللي كان العلم فوقك ونفسي أصحى يا حبيبي الصبح أصحى وألاقيك رد علي. هيني رديت عليكي وصحيت أنا قبل ما تصحي ورديت عليكي. أبشري يا أختي. شو اسمك؟ لور. اسمك لور؟ اسمك جميل. هاي صباح حمان، تفضل سيدي. صباح حمان مصطبح وأموره طيبة الحمد لله رب العالمين، ومروق وأموره جميلة وحلوة. متجهين نخلص أمورنا شوي في البلد، نظبط القصص اللي عنا. واليوم هيك في اشي كثير كبير وبعنيلي، وللناس اللي بتتابعني وتعرفني انا مش تبع، يعني الناس اللي بتتابعني على السوشيال ميديا تعرفني وانا شخص عفوي. انا زلمه تاع سناب شات، يعني انا مثلا عندي انستغرام، عندي تيك توك. وصلت للملايين، يعني كان حسابي انا والونا، اسمه الونا ويزن، وصلت شفت ارقام 2 مليون و3 مليون. ولكن في ناس حتفهمني من السوشيال ميديا، في بعض الناس حتفهمني. انت بتوصل لمرحله بالسوشيال ميديا الرقم ما بهمك، عرفت كيف؟ توصل لمرحله انه انت بتعمل اشي بتحبه وعادي اذا اجى الرقم تنبسط يعني، بس مش من اساسيات. يعني انا لو تطلع على الانستغرام تاعي ما بفرق عندي شو ما يصير فيه صراحه. يعني انا بتعامل معه زي ما كنت بتعامل معه زي ايام الجامعه، كل اسبوعين 3 اسابيع برمي لي صوره حتى ما بعمل كونتنت. انا مش كونتنت كرييتر. يعني انا هاي بقول لك هون في طلع جمال عمان، بس دقيقه خذ لك فاصل. انا مش كونتنت كرييتور، يعني انا مش حاعطيك كونتنت. انا زلمه انفلونسرز على سناب شات. انا زلمه عفوي بحب امسك الكاميرا واسولف واحكي على طبعي وطبيعتي والطبيعه اللي انا فيها فقط لا اكثر. بحب اكون معك طبيعي. فلما اشارك معكم لحظات بتكون حقيقيه مليار بالميه، وما بكون غرضي انه لما اشاركها انه هاي بتضرب فبتزيدني رقم. لا لا لا، بشاركها وبكون هيك مشاركها مع عائلتي وناسي اللي عندي هون، اللي انا معهم، اللي يعني حد بيتابعوني معي على السوشيال ميديا على سناب شات. اهم اشي طبعا اللي مشتاقين للاردن. هاي الاردن، هاي عمان، هاي جسر عبدون. امبارح حكيت انه انا حولت لحدا فلوس بالغلط. قدرنا نتواصل معه شخصيا، والرجال كثير محترم على التليفون على الخط، واحنا بنحكي معه رجع الفلوس مباشرة، بس ما كانش عارف كيف يرجعهم هو. بس يعني هاي كانت مشكلته فقط لا اكثر. ف في نشامة بالبلد. انا كنت محول مبلغ يعني كويس، يعني كنت محول تقريبا 800 دينار فرجعهم.